قرر انه يلزمها شهادة طبيه. الشهادة الطبية غير موجوده، ولذا الاعتداء بالعنف غير موجود. Plus que ça، يلزم هو يصرح، هو شكو لسانه هو. حسيلو le 28 سمعوني، جابوا هما دبروا شاهد زور، شاهد زور. انا قطعت في شهادته من الاول لانه هو وقع وتوقف على زميلي تراتيب، وقع واعتدى بالعنف على زميلي اثناء عملية حجز قبل، وتوقف لمدة 9 ولا 10 ايام، وقع اسقاط من قبل الزميل. انا مشني حاضره، يعني هو عنده اغراض بين احنا كسلك به. بقوا من نص الليل يبحثوا فيا حتى 8، حتى الساعتين تاع الليل ما عنديش. قال لي زميله غدوه تخرج، juste 9 غدوه تاع الصباح تخرج ونعطيكم تليفوناتكم، خاطر هما حجزوا لنا الالات، يعني التليفونات. غدوه تخرجوا، انا وزوز زملاء اخرين. جت غدوه 9 ما خرجناش، حسيلو الاربع ما خرجناش، الخميس ما خرجناش. مشينا لوكيل الجمهوريه، هزونا لوكيل الجمهورية كالعاده، رفضنا. قال لهم جايبينهم لي ليه؟ ما عندي معاهم حتى مشكل، مش متهمين، شنو جريمتهم يعلم ربي. قالوا لنا باهي تخرجوا. نهار الجمعة في الصباح 7:30 تاع الصباح هزونا قاضي التحقيق على اساس باش يسمعنا، ياخذ اقوالنا باش يخلينا نخرجوا. نهارتها لقيت موجود موقف معايا واحد معروف نقابي اسمه عطية عثموني. هو وقع اطلاق سراح وهو توقف بتاريخ ال 28 كيف انا ما توقفتش في الجيور، ما هو توقف في الجيور، انا بقيت في المنطقة. هو عنده تهمه التحريض على التجمهر ولا حاجة كيف هكا، خاطر هو وقع اطلاق سراحه. انا بعد ما ساعتين، يعني المحكمة تسكر ماضي ساعة ونص توقيت الاداري، ماضي ساعتين بالضبط استدعاني قاضي التحقيق. مشيت ضربته، قلت له لا، قال لي شاهد، قلت له شاهد زور. اكثر من هذا ما سالنيش. هبطني، هبطت المركز، اعوان الامن يستنوا فيا، رؤساء الفرق كلهم يستنوا فيا باش نخرج. فما حتى واحد كان عاطي حتى واحد في المهني باش يقع الاحتفاظ بيا. هسيلو هبطت المركز المحكمة وزملائي على اساس الاخرين باش يسمعهم، خرجهم. انا فما نسمع كان في رئيس مركز الشرطة، مركز الشرطة نتاع الامن المحكمة، يكلم في الادارة ويقول لهم دبروا لي كرهبه باش تمشي قفصه. او ما علي، علاش انا باش نمشي قفصه؟ سي موقف شنو تهمتي؟ ما نعرفش. حسيلو توقفت بعد الوقت، مشيت مع نص، حسيلو وصلت للسجن المدني بقفصه حوالي 5 كيك. شنو التهمة اللي خدمتها؟ اني قمت بخدمتي، اني طبقت القانون. هذه انا في مخي، هذه هي التهمة من عند زين العابدين بن علي، اني انا ضربت الشهيد، اني انا اعتديت عليه بالعنف. شنو العنف؟ العنف الخفيف، العنف الخفيف ما يقتضيش الحبس، في السجن ما يقتضيش العنف الخفيف. حسيلو قاضي التحقيق ما طلبش مني محامي، وقت المحامين نهار عاملين grève، ما طلبش مني محامي، ما قال لي حتى شيء، ça y est جاتو تعليمات مشيت ربطت. فما حتى واحد وقت يقول له لا زين العابدين راك غلط، فما واحد لازم يمشي كبش فداء، c'est انا الاضعف، خاطر في الموروث الثقافي العربي باش يقولوا امراة راجل ضرب راجل c'est normal، باش امراة ضربت راجل ما نقبلوهاش احنا كتوانسه كمسلمين كعرب ما نقبلوهاش. شنو امراة ضرب وزيد تخدم في الحاكم؟ الاعلام اللي غلط الناس اني انا بوليسه مش يبرر وجود العنف، وانا مشني بوليسه، انا نخدم في البلدية يعني مراقبي تراتيب، عندنا مهمة منوطة بعضنا، احنا ما نحملوش السلاح وما عندناش ال matraque، احنا نحملو كان الزي فقط، الزي النظامي الموجود عندنا فقط. حسيت بقيت من 31، الناس وقتها ال 31 c'est التوانسة الكل يكونوا يحتفلوا بالسنة الادارية الجديدة، انا خليني زين العابدين بن علي نحتفل بها في السجن المدني بقفصه. علاش؟ ما عندي حتى تهمه، انا نعرف في مخي السجن للمخالفين للقانون، للي اقترف ذنب، انا ما اقترفت حتى ذنب، ذنبي اني خدمت خدمتي كما يقتضي القانون. حسيت بقيت وقتها قال لي تو نهار الاثنين نعيطوا لك قاضي التحقيق. جا الاثنين وقتها malgré في تيلا والقصرين وقعت الاثنين في الليل، يعني لحد في الليل كثرت الاضطرابات في تيلا والقصرين، ما عادش عندهم يعني وقت باش ينظروا في قضية الطفلة العونه هذه. بقيت 3 شهور و20 يوم في السجن المدني بقفصه. تهمتي اعتداء موظف على الناس بدون موجب والقذف العلني، الفصل 101 من المجلة الجزائيه التونسية حسب قاضي التحقيق اللي امر بايقافي. التهمة هذه حسب المجلة الجزائيه فيها 5 سنين و6 شهور، 5 سنين حق المدعي عليه و6 شهور للحق العام. sinon بقيت دخلت في اضراب جوع لمدة شهر من 19 مارس حتى 19 ابريل، احتجاج، لانه الادارة ما يعني وزارة العدل ما حقتش، ما حبتش تنظر في موضوعي، قاعدة تتماطل. دارنا لقوا صعوبة باش يدبروا لي محامي. المرة الاولى ما فما حتى محامي قبل خروج الزين، قبل 14 فما حتى محامي. انا نعتبر ما عرفش يعني خارجه على القانون، خارجه على اطار الشرعية القانونيه. حسينا بعد دارنا قبل المحامي، بعد جهد جهيد طلب عليهم مبلغ كبير برشا، خاطر قال لهم انا باش نحارب الراي العام التونسي، الراي العام العالمي. بعد ما ترفعش عليا، برغم انه خذا جزء من الفلوس لكن ما ترفعش عليا. بعد خرج الزين في اخر جانفي، وقت اللي دارنا نمشوا البسمة ناصري المناصري، الاستاذة هي déjà من نفس البلاصه، من منزل بوزين، تخدم في المكنيس، يعني نحن من نفس ال région. قلت لهم انا نعرفها قبل ولا مستحيلة تعملها، مستحيلة امراة تضرب راجل في مكان عمومي وهو ما يردش عليها، ومن حقه يتقاضى، وهو ما قالش راهي ضربتني، mais شكون خرجها يعلم ربي. اطراف اخرى عندها اغراض بالسلطة واغراض بالنظام، انا نمثل جزء من النظام. حسيلو بقيت حتىش ال 14 افريل باش وقع يعني سماع، يعني جاني قاضي التحقيق باش يختم البحث باش نجم المحكمة تنظر في قضيتي. 19 افريل كانت محاكمة غير عادية بالمره، تصور انت كانه رئيس دولة يتحاكم. ما نجمش نكمل المحاكمه، ما نجمش نوقف لاني كنت في حاله عصبية كبيره، اختي يعني تعبه برشا، كنت في اضراب جوع. كنت تصورتش روحي اني في يوم ما نخدم خدمتي نلقى روحي موجودة في السجن. علاش؟ خاطر خدمت خدمتي اللي التو مرات نستوعب، مخي مش قاعد يستوعب فيها. حسيلو بقيت لقيت.